الثمر المجتنى مختصر شرح اسماء الله الحسنى المتكبر قال الله تعالى هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون فهو سبحانه المتكبر عن السوء والنقص والعيوب لعظمته وكبريائه ويذل للمتكبر الحق الورى بالكره أو بالطوع والإذعان والكبرياء رداؤه من رامه بنزاعه يصلى لظى النيران